السلام عليكم. وعليكم السلام. كي داز الاجتماع السي بوعلام؟ مزيان، انا ديما نيشان وما عندهم ما يصقروا مني. وكنتي ديما نيشان. الحمد لله، ما ديت لحد ما تعديت على حد. درت لكم terrain ديال الكره ودرت لكم تفرقه، واش بغيتو مازال؟ هي على هاد الحساب الانتخابات الجاية ضامنه. الله يهديك، فين حنا وفين الانتخابات الجاية؟ ودجاج العشاره كيتكتف مع العصر. دكالي ما بغيتش تجي تعزز الصفوف ديال الفريق. هاد الساعة مازال. ايوا الدراري كلهم موجودين، خاصهم غتا، ولا بغيتيني انا موجود. نيشان قال لك، الله ينعل اللي ما يحشم. نيشان فحال المنجل ومعول علينا قال لك، وعول. عمرني ما شفت واحد داير ال marché من الواد لهي وناسي القنطرة. وترى ما ناسي والو، راه بالعاني دار ال marché من الجهة الاخرى اللي من ليه باش ياكل فلوس القنطرة. ها الكلام وانا عييت معاه. ها السي بوعلام، وها السي بوعلام كله قيس. عرفتي باش كيجاوبني؟ حتى نولي انا رئيس الجماعة ورا ما نقيس. المرة الجاية نشوفوا. السعديه، ها السعديه، انت فين غادي تكون مشات هادي عاوتاني؟ لقيتي ليا شي حد اللي غبرها عليا ولا لا؟ راني سايرة نقلب، انا خدامه معاك، غير صبري شوية. شوهتني في الدرب. نهار وما طال وهي تابعه الكره بحال شي زفري في الزنقة. حاسه بك، كيشتي دابا انا كنقلب ليه على شي كويري بحالها اللي تفاهم معاه. كويري؟ تي انا ما بغيت كويري، واش ما بقاوش ولاد الناس؟ موجودين. فين هما؟ ايوا يساوب الله. واش بغيتي دير ليا شي فضيحة؟ عاد تلقاي ليا ديك الساعة انت ولد الناس. صوب الله يصوب الله. سمع، اي والله يخلف الحاجة. شوفي قلبي ليا على شي راجل فين ما كان جيبيه ليه هو الاول. دابا غادا نمشي نجيبها هي الاولى بعدا وحد الله. ايه الله يكثر خيرك. الله يعاونك. الله يعاونك. ادخل عليها راجل، ادخل واقف هنا عندي. وي لا لا، هذا ماشي كرة، هذا ماشي كرة، هذا ماشي كرة، هذا ماشي لعب، ماشي لعب هذا. ميسي محسن ميسي توش جميلة، لعب كرة جميلة. وين؟ وقاسني وقاسني كفرة قاسني. لا قاسني، قول انا لا قاسني. انا هذه ماشي كورة، والله ما كورة. لا عندي انا ما نلعبش. خل عليها، خل عليها. وين؟ لا تجي هذه هوية. وين؟ كفرة. لا لا كفرة. علاش كفرة؟ لا قاسني وين توش؟ لا وين وين؟ لا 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 وين؟ لا لا ما ما قصدهاش بنتي، ما قصدهاش. لا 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 ما قصدهاش، هو قصدهاش. ثاني واش السعديه؟ واش تعيش كلمة؟ واش زيدي فكرتيني زيدي. لاله منانه، فين غبرتي عليا؟ وتقول على السلام، انا خدامه معاك. كاين شي خويا راه جديدة. هالخطر لقيت لك واحد البنت اللي تليق بك. ياك ما عاوتاني شي وحده شارفه خصها فين تلصق. ما تحكم انت تعرف بنت من هي. بنت من؟ بنت الحاج. الحاج؟ الحاج مول البركوات. واربعة البركوات وفيرما وسبعة المحلابات وستة العمارات فاسفي وفران وثلاثة الكاميوات وحانوت كبيرة في فرنسا وسعدات كالاغوست. لا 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 لا، شوفي لي شي حاجة أخرى، هادشي بزاف عليا. لاغوست إلا مشيتي تفلتي هاد الهمزة راك غتندم. شي كنت مع شي حد آخر كنت طار لك بيها. قلت أنا مع راساتي لاغوست هو الأول. كتنحطي ليش؟ المفروض انت اللي تشرح. راه كيضحكوا عليكم هادو وما يصوروا في الفلوس وانتم تبقاو تنحطوا تما. علي انا نستحمل. قالك لا قال كثير. نوضوا لا عندكم شي شغل، نوضوا شغل والو، راه كيضحكوا عليكم مع التصاور. والله لا كان على التصاور هادو. يلا نقعد مع بعض. هادوك هما نبكي عليهم. ما لحقش اشبع منكم. شكون؟ السلام عليكم. زيد. والله العظيم. عليك؟ عشيتي ولا باقي؟ ما عشيتش. بس يا امان بس. ودعاء وحش. عيب علاش كتشوف هادو السامية العين نمشي. ودابا الناس كلها كتقول نصوتوا على الحاج. علي لا تزربش، بشوية بشوية، خلي تتفوت هاد اللجنة اللي جات نشوفوا واش غادا دير، عاد نشوفوا روسنا حنا. وان اللجنة دير شغلها وحنا نديروا شغلنا، راه حتى واحد ما بقى كيقولها فيه زوينة. إيه راه حولوا حتى واحد ما يقولها فيه زوينة، ما كيشاور حد، ما كيدير بري حد، كيدير داكشي اللي قال لي راسو. ولكن انا لو وليت رئيس الجماعة ما غاديش ندير بحالهم ولي دايز في الزنقة والناس كيلعنوا فيا. هادشي علاش الناس باغية تصوت عليك انت. إيه واش غادي ندير انا؟ هاد بوعلام باش نجح. وباش نجح؟ دار فرقه الكورة. إيوا انا اش خاصني ندير؟ دير فرقه الكورة. هو دارها الهيف في درب الحجر، حنا نديروها هنا في درب العوينة. علي ياك ما غادي نخسروا الفلوس فهادشي. الحاج غير شوية غير شوية غير شوية. ولكن انا ما كنفهمش في الكورة انا. هادشي ما تخممش فيه، انا المستشار ديالك ومن دروك كنفكروا كيفاش نجمعوا اللعابه. الحاج الا وليتي رئيس ديال الجماعة ما تنسانيش. ويلا لا ننساك، حنا دراري. ويلا طلعتي للبرلمان عاوتاني. هادشي فيه البرلمان واشنو؟ شوف علي والله وقعدت مشيت للبرلمان ترجلي برجلك صافي. يلا ولا لا من هنا ولا من هنا، راه نسيتيني. راني خدامه غير معاك، لقيت لك واحد بنت الناس اللي تليق بك. ربي ربي، شكون هي؟ بنت الحاج. الحاج اللي عنده البركوات، عنده 4 المراكب وفيرما و7 المحلابات و6 العمارات فاسفي وفران و3 الكاميوات وحانوت كبيرة في فرنسا. غناك الله. وتما في راسك راني خدام عنده. ومن بعد وراه ما غيبغيش. هي ما عرفتيش من انا اش كتسمع. عرفتي لا مشيتي تا درتي هاد القضية امي من هنا غنعطيك ال double. ما تعطينيش ال double، عطيني اللي اتفقت معاك عليه. وراه باقي ما خلصونيش. وانت يخلصوك كتعرف الدار. خليني نفكر. انت ما باغيش تتزوج وغتبقى غير كتراوغ. وراه الزواج هذا علي خص الواحد يفكر. سيدي زيد فكر فكر. وزعما هي قابله. واش بغيتي بنت الحاج؟ وراه هذيك راه بحال اختي، والحاج بغى يولي رئيس الجماعة وهذه هي الوجيبه. واش جاب الجماعة للزواج؟ هو باش يربح في الانتخابات خصو يدير فرقه ديال الكره بحال بوعلام، والفرقة ديال الكره خصها كويريه معلمين بحالك. انا غادي نتكلف لك بها. ما عمرني حملتها. غتلقى ما احسن. وراه انا كنعرف اللي يليق لك. تاني غتبقى بحال هكا. وترجل اصاحبي شوية، تترجل مالك. واش جاب دابا هاد الهضرة هادي للرجله؟ وراك كبرتي يا الدكالي، راك كبرتي. اجي عليا جاك هاد النهار، ما عمرك هضرتي معايا في هاد الموضوع. ايوا انت اخويا اللي ديما ساكت، ما كتقول والو. باش غنعرفك انا راه باغي تتزوج اصاحبي؟ باش؟ انا ما باغيش نتزوج. راك باغي، غير ما مدخلهاش لراسك. ياك ولعب لعب. علاش داكشي ما قلتي لي والو؟ اش درتي فيش؟ كلشي هو هذاك الحاج، كلشي عندنا مزيان. عندنا الدكالي هو الاول. الدكالي اللي في البرلمان ولا؟ الحاج راني هضر معاك على الكره، على الفرقة. هذاك الدكالي الحجيجي ما هذاك تا هو؟ وهذاك الدكالي راه من الكويريه المخيرين في ال village. عجب اسيدي والله الا العجب. وغادي نشوفوا langouste. Langouste؟ كان كيكتب في واحد ال journal ديال الرياضة شحال هادي، ما فراسكش؟ لا ما في راسيش. وكنقول قبل ما يضربوا كاميو. هذا ضربوا كاميو، هذا هو اللي غيتكلف لينا ب l'entraînement. علي لا ديراش مني قلت الصواب، ياك ما هالبيعه وشريه غادي دينا شله فلوس. والحاج راه هضرت معاك قلت لك غير شوية، غير شوية وصافي. راه نوح البراد خور ديالاتي. علي هذا هو الوقت باش تشوف شغالاتك، وعافاك فطر ليا بهذا الشيء، راه داركنا الوقت. يلا الله يرضي عليك. هاي موتشو. نعم الحاج. تعرف langouste؟ ها الحاج. سير عفا ولدي بجري كلموا لي، يلا سير. واخا الحاج. انت مالك على الدخان مالك؟ تكلم الحاج. سير الله على سلعه. Langouste اسمعني مزيان وحل ودنيك مزيان، بغي يقول لك عليه شي كلام. Langouste الحاج بغى يصوب لينا فرقه ديال الكره. هو ما قلتي والو اسيدي. الفرقة ديال الكره سمعتها، هذاك الشغل وانا كنفهم فيه. وين نتوما جاوكم لهادشي؟ لا راه هادشي علاش الحاج هنا، راه بغاك تعاونو وتخدم معاه، توقف معاه. و langouste راه معاك داويين، راه هذا السي الحاج بغى يصاوب لنا فرقه ديال الكره. ولاش؟ وراه هذاك السي بوعلام داير فرقه والحاج ما يديرهاش. كشتي نطفرو وبوعلام مع مخرويد، والكره ما كتبغيش تخلوي. حنا ما عندنا ما نديرو بالتخلويد، خلنا عليك بالله على تقليدك. واش هذاك بوعلام اللي داير فرقه احسن مني انا؟ لا ماشي احسن منك حاشا، وإني هو قاضي بها مصلحته. راه يعني راه هادشي اللي الحاج ضده، والناس كلها ما بقاتش بغات بوعلام. وباش حنا نهرسوه في الانتخابات الجاية نديرو حتى حنا فرقه ديالنا، وهالحاج واقف معانا. وهادي راه السياسة، وقولها ليا من الصباح. حتى هي راه كنعرف فيها مزيانه. هادشي اللي بغيناك اسيدي تكلف لينا بالدراري وحيد عليك هاد الكارو بال détail. ها هي حاجة نقولها لك من هنا، انا راه ما بيني وبين الكره عا الخير والاحسان قد السماء مع الارض. ها هي كل ما هو اوراق رخصه شكاية الرباط ضربوا على كتافي، وانا راني غادي نتكلف لكم بالادارة وبالفلوس، وانا نقابل الدراري. ها هادشي اللي بغينا، دربهم لينا اسيدي. واش غادي يدربهم؟ انا راه بغيتو يجمعهم ياك كيعرفوا يلعبوا. لا الحاج المدرب لا بد منه ضروري. ضروري يا الحاج، راه باش نربحوا خاصنا الخطة tactique. والله ما كيعرفوا يلعبوا حاجة. لا بلاتي، كون كانوا يعرفوا يلعبوا اش يحتاجوا لهذا اللي يدربهم ولا الخطة ولا هاد الحرام اللي كدوا عليه انت؟ لا لا سيد الحاج، لا لا، خطه مهمة، وزيدونا نعدي واحد الخطة جهنميه، techniquement pratiquement psychiquement، خاصني افريقيا. عرفت اش غدير؟ الحاجة اللي تسبق الاولى هي غادي تدور وتجمع الدراري، كل من هو كيعرف يلعب الكره غادي تجمعي لينا. لا سيد الحاج لا، هذه لا، غادي تجمع الدراري كنا غادي نقلبوا عليهم. شحال غتعطيوني؟ ما نعطيوك والو، ياك كتحب الرجال. سي الحاج غادي نعطيك انا واحد النظرية، قلبوا على شي واحد اخر من غيري انا. لانغوست، لا خليه يمشي. لانغوست سي خليه يمشي علي، انا داوي معاك. خلي، حنا جينا عنده كبرنا به وسير كاين فوق عندنا في كتيفاته من درك، سير خليه يمشي. لانغوست ريح ريح ريح. فلوس فلوس فلوس، علي دويتي معايا يسبق لك فلوس هما الاولين، ياك على اللعب تا هو نعطيو فين فلوس. السي الحاج الله يهديك، انت كتضل كاع النهار وتتابع الفلوس. عارف لا ديش علينا. وعلى من غندي سي الحاج؟ اخ سيدي على الواحد. شحال بغيتي؟ الحاج تفاصيل نهضروا فيهم من بعد. لانغوست تهلا. على الواد يا تمعرو. شي كارو خويا؟ ما بقيناش كنبيعوا الكارو. اش مالو هذا؟ سطا ولا مالو؟ ماشي بعيد الان ملي كنشوفوا ملاعب فارغة صحيحه، يعني كيحز في النفس اننا نشوفوا الكره الوطنية تراجعت بهذا الشكل الكبير. عطية عطية عطية. الستينيات السبعينيات الثمانينيات حتى التسعينيات. السعديه الله يرضي عليك بنيتي، لما في السرية هادو مالهم درك من الصباح هما يتضاربوا على هذيك الجلدة بلا فايده. علاش درك؟ تيلعبوا كره خاصهم يخشيوها في ديك الشبكة. يا oui سير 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 سير. ودرك اللي خشى الاول هو اللي يربح. لا لا لا، دابا حتى كيسالي الماتش وكيحسبوا شحال دخلوا، واللي دخل بزاف هو اللي ربح. وشحال درك تاع الوقت كيلعبوا في هادشي كامل؟ اوه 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 السبعينيات كانت بطوله قوية بالاندية اللي ذكرتي ومن ما بين ساعة الاندية ساعة ونص هما يتجاراو جنونه، يديروا اللوعة فريد سيدنا سليمان. با با تابعونا هذه المباراة في المركب الرياضي محمد. كرة داخل المربع وصلت اللاعب حفيظ بيلانتي. الحكم يعلن عن شيء وتعود كيف عار الله بنيت مالو وعلى ذكر الاندية ربحوا دائما في الستينيات وفي السبعينيات كانت بطوله قوية بالاندية اللي ذكرتي وما بين الاندية اللي ذكرت حوالي 30,000 متفرج. واش بصح بغيت دير فرقه الكره؟ شكون اللي قالها لك؟ ايوا الدرب كله راه في خبار. الدرب هذوك راه ما كيلقاو ما يديروا، كيبقاو يتلاهاو في الهضرة. انا الصباح كنت جاي اللي لقاني كيسولني كيقول لي واش هذيك الطفلة بنتك تخطبت، ندي عليهم تا هما. ايوا خاصها تخطب نيت باش تجمع راسها، النهار كله هي تبع ديك الكره تخبط فيها وتهرس في البيبان. قراناتها تزوجوا وولدوا 4 ديال الدراري. انا راه غنشوف برونان ديما. اش هذاك المسندر اللي معلقه والله لا دخل عليا. قلت لك كان كتاب لي مال انا اللي بغاتو بنتي نجيبو له لعبه الكتاب. شكون اللي كيعرف يلعب كرة مزيان؟ اللي كيعرف يكور يهز يدو. شحال قيدتي دابا؟ 7. الله يجعل البركة. لا ما يمكن، شوف خاصنا 11 لاعب. لاش 11 لاعب؟ ايوا هذا هو القانون. قانون شكون اللي دار هذا القانون؟ باركوا على قدو كاع كنشقوا به البحر صيف وشتا ليل ونهار، l'équipage ديالو ما كيتعداش 13 خلق. هادو باغيين يلعبوا خاصهم 11. وهذا هو القانون الحاج. غدا من القناة عند الحاج اللي تقيد. يلا كملوا خدمتكم. دير لانكوس. شحال باقي خاصك دابا؟ خاصني 4. 4؟ علاش ما نجيبوش هذاك اللي مشهور من الخارج حنا كاع ونهنيو روسنا من هادشي؟ راه هذاك البارح الدريه بنتي عاد قالت لي سميتو البارح. شنو يطو؟ لا حليمة. قال لها هذاك اللي ضلوا يهتروا به الدراري نهار كامل وما طال في القهوة. رونالدينيو. هذاك نورالدينيو، علاش ما نجيبوش حنا ونهنيو روسنا من هادشي؟ ولا انت راه غالي بزاف. انت شحال كاع شحال كيطلب كاع؟ والله يهديك راه غالي. انت ما حنا علاش بغينا نشدو عام، راه غادي نشدو 10 شهورين تنوقفوا على رجلينا وتفوت الانتخابات ونقطعوا لين نصيفطوا. شحال غادي يطلب ديال الفلوس في الشهرين ديال الخدمة ديال اللعب؟ ولا واش باغي يلعب ما كيسوى والو كاينين. انا كانت هذه حسن كاع. لا سير تحنزز فيا، لا سير تخدم. تعال غادي نديروا فرقه، انا فرقتي ولا نقول غيدربكم وتا حاجة ما تخصك. طلع تا حاجة صافي غادي انا نعرف بوك. طلع بسلامه الدراري. يلا بسلامه. يلا سيدي يلا تا حاجة ما تخصك مالك ما تخاف. صافي ها هادشي تكور معنا في الفرقة وما يخصك حتى خير ان شاء الله. راه الا شدنا القدام شي حاجة غيتهلا فيك. شحال باقي لك خاصنا من واحد؟ خاصنا لاعب واحد وحارس. حارس؟ ايه قول لي كيكاردي الشبكة. ايوا هذاك راه واقف اللي كان يديرو وديريه الثاني ياك عواقف. واقف؟ واخا سيدي عواقف. قال لك واقف. كبير تدوز لعب. خالي هاك اشتري ديالات. دير حيد عندنا النخلة غادي تجلخ لنا الطابو. قال لك واقف قال لك. السلام عليكم. وعليكم السلام. عرفوا شو واحد الطفل اسمه خنيشيش؟ لاش بغيتي؟ لا يكور معنا. علاش عندكم شي؟ عندنا واحد الفريق الا بغيت تكور معنا يلا مرحبا. هو انا. ايوا سير جمع حوايجاتك الا بغيت تكور. واخا نمشي نجيب حوايجي من هنا ونجي. يلا طلق راسك. شكرا. سلام. وجدتي حوايجك؟ ما عندي حوايج، هادشي اللي كاين. وعندك فين تسكن؟ لا ويني ماشي مشكل، نسكن عند اختي. والفرقة يلاه بدات، ما عندهاش فين تسكنك. وين ان شاء الله الا زدنا لقدام غنتهلاو فيكم. ياك الحاج؟ هي عا يكونوا رجاله ويحمروا الوجه وراه حتى حاجة ما تخصهم. والفرقة ديالك اش غدير معاه؟ ما غادي ندير معاهم والو. الدنيا هانيه. كيتسالوني شي فلوس. ها اللي قلنا فلوس فلوس فلوس، ما كاينش اللي يدوي معاه وما يسبقش فلوسه من الاولين. شحال كيتسالوك؟ ماشي بزاف. شحال؟ 100 درهم. Oui 100 كاملة. شريت بها كتمه ديال الكره في الموسم. عطية لا نقوس لا عندكش تما عطية تعطيه انا عطية تندير عادل وعادل هاك عطي هادي لعبد السلام صافي. ها وقول لهم راه غنرجع شي نهار. الله يعاون. الحاج عافاك الا موقف واحد الدقيقة. علاش وقفتي لهنا وليد؟ ياك لاباس؟ بغيت توسع؟ انزل سير الخلا. لا الحاج خاصني نقول لك شي حاجة. اشنو؟ الفلوس؟ غنهضروا فيهم من بعد. لا ماشي على الفلوس. وشنو؟ كي شتي نتوما جيتو كتقلبوا على خنيشيش ياك؟ ماشي هو انا. ماشي هو انت؟ واش جاي دير هنا؟ حتى انا كنعرف نلعب. وعلاش ما قلتيهاش؟ علاش؟ كي شتو نتوما جيتو كتقلبوا على واحد اخر وما غاديش ديوها فيا انايا. والله الحاج تا كنعرف نلعب. نزل الحاج غير جربني ولا ما عرفتش نلعب رجع بحالاتي. نزل جا من طوموبيل. نزل عطيني اتساع. الله يرحم الوالدين الحاج غير جرب. نزل الكذاب اللي ولدك ملي ما تاش خنيشيش لا سير كتخنشش فينا الله يخنشش لك الضلوع. نزل سير بحالك. الحاج لا مزوق فيك الحاج. شوف والله ما لعبتي مزيان تنوقفك على الجدرميه. لا بدي زينة. اسمك بعدا؟ العيساوي. عيساوي وعمى. لا بدي زينة نيت. حيتم اجي سمعت الهضرة ديال شي فرقه ما فرقه. فرقه ديالك؟ ديال شعر وديال الكراسي. ومالها؟ سير كتكبي فيها. ومال اخويا كاين شي قانون في الدنيا يمنع لي نكبي فرقه ولا؟ الجماعة ديالنا صغيرة وفرقه وحده بزاف عليها. ها ما قلتي عيب. حيد اخويا الفرقة ديالك انت. الحاج والكره بعد عليها. وبعد عليها وقعدت. ما غتخسر غير فلوسك. وسيدي انا باغي نخسر فلوسك، انا بغيت ما يبقى عندي حتى فرنك. باغي تحكم معايا وخلاص. وعلاش ما نتحكش معاك؟ يا ديال الرياضة، نبغي الاحتكاك. الرياضة؟ تاع سمعت انتخابات قريبه بغيتي تزاحم معايا. لا كاينه شي انتخابات؟ والله ما في راسي. غير ما في راسك والو الشيباني. ودابا تشوف هاد الكره بشحال غادي تخرج عليك. دابا نشوف. واش كديروا؟ وسيروا تلعبوا. سيروا خليو السيد يخدم في خاطرو، هادشي ديالكم انتم. سيروا سيروا سيروا. قاد قاد، انت باقي واحد هنا. هز شوية. تا شوية على اليمين ديالك. سيروا وليدي. وسيروا سيروا. انت ما عارفش اليمنى من اليسرى، اليمين اللي يدك اليمين هنا، هز شوية هاك، زيد زيد. هاك قاد قاد، هات شوف شوف هات، ديرها على الحرف. وها شوية ها هاك هوك. يلا جبد المسمار. وسيروا وليدي وسيروا سيروا. نزلزل نزلت قلت لك نزلزل. بقاو هنا عامين في البلاك هذه. سيروا وليدي تلعبوا سيروا سيروا سيروا. ها رجال المصباح شد بيا السلوم. ها رجال. هيا كي جات قد ولا من قد؟ قد. مالها هي خاصها الدم يعطي. يلا سير هاك راس الاول والحق على المحل ما خاف. يلا الله يعاونك. وسيروا لي سير تسير. التجدير الرياضي فريقنا والحل رئيسنا. والتجدير الرياضي فريقنا والحج رئيسنا. والتجدير الرياضي فريقنا والحج رئيسنا. سيروا قول البو. يلا شباب العوينة يا ربي تحفظوا لينا. هذاك شباب العوينة يا ربي تحفظوا لينا. لا القص وليداتو تفرقنا مع غلباتو. لا القص وليداتو تفرقنا مع غلباتو. هذاك شباب العوينة يا ربي تحفظوا لينا. هذاك شباب العوينة يا ربي تحفظوا لينا. لا القص وليداتو تفرقنا مع غلباتو. لا القص وليداتو تفرقنا مع غلباتو. سكان عطاه الشرويط مركاها بلا طيب. سكان عطاها الشرويط مركاها بلا طيب. شباب عوينة يا ربي تحفظوا لينا. هذا شباب العوينة ونعرق دارينا. الدكان عطاها الشرويط مركاها بلا طيب. الدكان عطاها الشرويط مركاها بلا طيب. هذاك شباب عوينة ومعرق دارينا. هذاك شباب عوينة ومعرق دارينا. الحاج اللجنة راه عاودت رجعت. بوعلام ما بقاش كيخرج من البيرو، راه ولا يبات تما. كمل كمل لانغوست كمل. قلت لك اسيدي كان عندنا واحد الماتش واعر مع اولمبيك ولاد عبو، كان خاصنا نربحوا ب 5-0 بالقله بالقله 5-0. مشينا سيدي لل terrain ما لقيناش ديك الفرقة اللي غنلعبوا معاها، ديك اللي خاصها تطيح الا ربحنا حنا. مشاو سيدي عندهم ال terrain جاو معاهم، قال لهم ما تجيوش باش نربحوا حنا ب forfait ويدوزوا هما ب goal average. وعفاريت هادو اصاحبي. كيشتينا سالي مع بلاتي نعاود ليك. وشنو درتو؟ داك التنوعير ديالهم انا دار بلي حاسبه في راسي. ديت معايا تونيات اخرين وجمعت les remplaçants ديالهم وزدت عليهم شي دراري من الحومه عندنا وشي دراري من الفرقة عندنا، وكملت شي شيفورات ديال الطاكسي ولعبنا معاهم. عطيتهم اسيدي 400 ريال لواحد. و l'arbitre؟ مع l'arbitre تا هو كلا حقه. وهادي والله ما تطيع على شي واحد. وبلاتي هز الحاجة انا جايك. والمشكلة الاخرين صدقوا مزيرينهم. الله يرحم باك. والله ما بقاو فاتوا ال centre. عرفتي واحد الشيفور ديال الطاكسي بالقله عنده 42 عام ضرب عليهم الجبيوت. والله يهديك ده انت عنده 40 عام. شي دوك 3 ولا 4 رجال اللي جالسين ما غرضهم لا في كورة ولا في والو، كلهم جاي على قبلك. على قبلي؟ دويتي معاهم؟ دويت معاهم وعمرتهم مزيان ولاو كيتقلبوا في عينيهم. بعدا باش خدامين؟ وتتقادي كلها فاش خدام دكان الحجام عرفتيه؟ إيه كنعرفو، كندوز ديما من قدامه زعما تيديها فيا. ولانكوس بال détail. ويلي على ال détail، دابا ولا مدرب الفريق ديالنا. OK. واش درتو؟ واش درنا؟ Première mi-temps خرجنا خاسرين 2-0. ايه. Oui. Deuxième mi-temps زدتو سيدي 500 درهم. بزز بزز باش ربحنا 3-0. وهي تحطوا. واشنو؟ فرتكنا الجوقه من ال terrain. ما تنعتيش. كنا خايفين. اش كتخابروا عاوتاني؟ والو، كانوا راه الخطاب اللي جبت ليها باش ما تقوليش ما خداماش معاك. شتي هذاك التيميل كان معلم، دابا ولا تيبيع الثوب. وداك اللي متكالي؟ هذاك ديما مزيز ولابس مزيان، لا خدمة لا ردمه، قال ورث على باه والله اعلم. وكيشرب؟ وتحد فيهم ما كيشرب، ولكن كيضربوا شي شقيف ساعة ساعة. شكون فيهم تيلعب كره مزيان؟ هو كلهم زرقين. وهادشي انا غير كنقجم معاك ويلي. بزغ العلا، هللوا يا شباب العوينة، أنحن في اليقظة أم في الحلم؟ أطلت علينا بشرى احتفال بكرة القدم، الحاج أهدانا فرقة، أين كرمه من الكرم؟ ليدم جودك وكرمك يا فخر القبائل والأمم. هذا هو الحاج الذي أخرج حي العوينة من العدم. لساني وقلبي يهتفان لتحيا كرة القدم. بارك الله عليك، بارك الله عليك. غادي يبداو يتسابقوا عليك، عندك غير تحيري. انا حيره من دابا. وغتلقيني نمشي في حالي. تزوجت بعدا. وتقادي بعدا تقادي. ماني عوجه. ها هما جدو انت لعندك وحكك فيهم مزيان تتغلبهم انت. ها واش الشبه تيغلبكم؟ لا. اشوف راسي عريان قدام الناس وعليا باليمين باش يحلفوا رؤساء الجماعات. يا مشيتي تربحتيني يا تا الجماعة نسمح لك فيها. وانت والله مشيتي تغلبتيني انت وهالمرضى اللي جايب يا الفيلاج لا باقي عمرت وانا. واش الا ربحتيني انت وهاللحيه نتفها ليا. والله مشيت تشديتك يا ما نخلي لك فيها شي زغبه. ودابا نشوفوا، ودابا نشوفوا واحدة اخرى. دابا نشوفوا. كلشي مزيان السي بوعلام. من الحميدين الشاكرين ديال المعارضة في الكره. ها انت اللي مشعل عليا العافية. وباغي مازال ال terrain ديال جماعة دربوفي. وحطينا الطلب 3 ايام هادي. ايه وليني ما قلتيش لنا امتى بغيتي؟ بغينا الثلاث، الخميس والسبت. اختاريتي الايامات اللي كندربوا فيهم حنا. وعطينا الاثنين السي بوعلام. الاثنين كندرب الجمعية النسوية النهار كله. وتا كطيح الظلمة. واخا تعطينا الاربع والجمعة. الاربعة والجمعة كنصلحوا. واش هاد ال terrain ما يستراحش؟ نبقاو نشتفوا عليه كاع السيمانة. شو شي ايامات اخرى؟ ما بقى نهار، السيمانة راه هي هادية السي بوعلام. هو هي السيمانة قصارته، كون كان فيها 10 ايام تكون مزيانه. ولكن انا غنقول راني في البرلمان يزيدونا يومين ولا 3 ايام ولا حتى 4 ايام باش الحاج يبقى على خاطره. يلا طلق صاحبي طلق. السلام عليكم. وعليكم السلام. سي علي قول لي اش قال لك الرئيس؟ عييت ما نسيس معاه، ما بغاش يعطينا ال terrain. لانكوس غنترينيو في البحر. عندك حق، الرملة كتربي الركابي. وانت ما شتيش رونالدو ركابيه قداش رباهم غير بالرمله. انتوما دركا وجدتوا واجدين قد نعول عليكم. رجاله رجاله. امتى الماتش؟ سيدي الماتش نهار السبت. هاد السبت هذا؟ لا السبت الاخر. دراري قرب الوقت. الشباب باقي لكم 10 ايام. المهم انا شفتك ما درتي معايا والو. واش انت دابا ما لاقي شغل؟ فين ما نخرج لقاك واقف كتسناني هنا، وصبر شوية. وراك انت اللي نشبتيني وما رديتي عليا جواب. وليت ديما كنمشي نتقدى للحاج، كنمشي عندهم للدار زعما باش نشوف السعديه. عرفتي من نهار الشتا ما بقاش كيجيني النعاس، بصح حتى هي مرة كتضحك ليا. كتضحك معاك وغتوكلها وتشرب هاد الضحك. وعلاش مالي انا غنبقى بحري نجر الشباب؟ راه غنطلع قرات فاش غنتزوج بها، وديك الساعة نشري ليها اللي بغات. هي دابا باغي دجاجه بكمونه. هي قلتي لي غتهضري مع الحاج، هضرتي معاه بعدا؟ راني هضرت معاه بصح، وانا غادي نزفط عليك ولا تهضرت معاه؟ وهاكي شي سريد ليه تاكي. عاوتاني السرديل. السلام عليكم، امتى غتسدوا؟ مازال شوية. عطيني واحد. عطيها واحد كيلو بقري هبره. عرفتي هادشي علاش؟ ويلي عرفت علاش انت ما عرفتش. الله يقوي الخير، تلقاه في اخرتك ان شاء الله. وجيبي لي شي خبيرة زينة، راه شفت هاد الايامات كثر على الزحام. وانت كلهم طامعين على فلوس الحاج. الا انا لا منان، والله ما كنفكر في هادشي. يا انا عليك البانضي، فسير تفكر. شوف ما يكون على الخير، وتعا خليهم يتسابقوا ويجريو. تبن كيجري الريح ويديه، غتبقى على السبوله التامره. اراره بسم الله. وقلت لك تلقاه في اخرتك. عطيني واحد 4 دجاج ترى الشهر وحيد لي الجلدة. راه غنحيد لك الجلدة حتى الا ما خلصتيش. المباراة التي جمعت الفريقين اليوم الثلاثاء في مدينة سايتاما اليابانية في المحطة الأولى من الجولة الآسيوية التي يقوم بها أبطال الدوري الإنجليزي. درت لك موعد معاها 4 العشية في الجردة. راك ما طردت صاحبي، شكت شوية خلينا نخدمو. مالك اصاحبي؟ الموعد دبرنا لك عليه، اش باقي بغيتي؟ ولكن انا راه باقي ما قررتش. انضم ديفيد بيكهام الى رفاقه الجدد في فريق لوس انجلوس جالاكسي. كتفلى عليا، كتفلى عليا صاحبي. ما كنتفلاش، باقي ما قررتش صاحبي. غادي تمشي للميعاد. لفترة بسيطة بسبب اصابه Oh, هنا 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 هنا. مشات الكره ولات كتلعب. انا راه هنا. ما ترتاحيش شوية. سير سير تريح، دوز تريح، ريح. انا راه هنا. ما صاحبتي لعبي لعبي كره صاحبتي، سير شدي. ها ومني حلفتي والله ما نحنتك، انا جاي نريح، راهم بلاصيني على ما نجي. اجعلك كره. شحال هادي ما لعبت. وجرادي؟ شمن جرادي؟ ال gazon بحال اللي كيكون في التيرانات، الطبيعة زعما. في الصيف ملي كنت كنمشي للعروبيه في الصيف كان كيعجبني ننزل لقاع البير ونجلس نتفرج في الجران. حتى انا عزيز عليا الجران وخصوصا في الصيف. الله اعلم كي غيكون هذا الصيف الجاي. ايوا بحال الصيف اللي فات. وهي هي الهضرة اللي كتقول كلها معاني، منين تجيب هاد الحكمة منين؟ قريت شوية في الجامع، كان الفقي كيسلخنا، داكشي علاش تعلمنا بزاف ديال الحوايج، شلا حوايج تعلمت. عزيز عليك رونالدو؟ رونالدو شكون هاد؟ ايوا ويلي شكون اللي ما عزيزش عليه رونالدو؟ بالعمان والنوار. كتبغي النوار؟ شحال اليوم في الشهر؟ علاش؟ هكاك كيعجبني نحسب حتى 30 في الشهر، كيدوز الوقت دغيا ملي كنبدا نحسب. ملي كنت جاي دزت على واحد البناي معلق فوق واحد الدار الفوق، وقلت باز سيدي وما خاف ما والو. سبحان الله العظيم. ها صافي مشيتي. وما بغيتش نبقى نصدع لك راسك بالهضره. انا بالعكس كنت فايد منك بزاف. خاصني نشكرك بزاف. لا انا اللي خاصني نشكرك. لا انا اللي خاصني نشكرك ونشكرك بزاف. انا اللي تهلا تهلا. صافي هضرتو طرقتي المسمار. شنو مسمار؟ الزواج. ما هضرتوش على الزواج. وعلاش هضرتو؟ لا والو، ويني تعارفنا. مكلخ وغتبقى ديما مكلخ. واش انا جايب لك البنت حتى لبين يديك وكتقول لي تعارفنا؟ باقي ما قررتش، قلتها لك شحال من مرة. اشنو باغي؟ اشنو باغي؟ قول لي اشنو بغيتي؟ اشنو باغي؟ ضرب معاك انا تماره، شحال ديال تماره ضرب معاك؟ وانا ما قلتلكش ضرب معايا تماره. ومخليش غلاتي. ولاش تخليش غلاتك؟ لاش؟ باش نجوجك. وما باغيش نتزوج حتى لدابا، حتى لدابا. لا ما عمرني ما قلت لك انا باغي نتزوج. عقل على هادشي اللي كدير، عقل عليه مزيان، عقل عليه مزيان، وراني غنخلفو فيك. ها بلاتي. لا ها علي شنو ها؟ وابن عبد القادر. نعم سيد الحاج. دابا انا واش تخرج ثاني ولا شنو؟ ومع من اسيدي؟ نخرج بخمس بحرية. لا فين مشاو؟ مشاو يترينيو زعما لاعبين مع البارسا. لا تهكمش، لا تهكمش. انا كنعرفها شنو هي. يا كاين اللي كيلعب في هذاك المسندر. ولا اني سيد الحاج راه 15 يوم هذه وانا كنخرج ب10. اليوم ما ولاو على 5. اللي هضرت معاه تيقول لي راه اللهم الكره ولا البحر. وفين مشاو؟ وهذوك الخمسة حدروا عينيهم تاعي، ومني بان لهم ما بقى ما يدار مشاو يعيدوا مع والديهم. عيدوا مع والديهم؟ ايه. جاد وجماد وفين هو العيد؟ العيد راه باقي. وقول انت سيد الحاج. خزيت قنوس الحاج. والحاج ولا جبت لك السمية ديال ذاك l'arbitre. اسمو؟ عبد الرحمن facteur. الرحمن facteur. لك هذا الماتش. نعم. خصك شي حاجة؟ الله يسر اسيدي، الله يعاون، الله يسر، الله يسر. خلينا نقضيو غرضنا. قول لي راه ما قلتي والو. قول. اش نقول لك علي؟ راه انت اللي من قبيلة ما قلتي لي والو. ياك عبد الرحمن، واش انا من الصباح وانا كنشرح ليك اصاحبي؟ اللي عليا شوف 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 علي، اللي عليا انا هو l'attaquant نخرجوا لهم، هو اللي عندهم. شوف شغلك هذاك، دبر راسك، حنا خصنا نربحوا. الحولية العيد راه على حسابنا. الحولي؟ ايه، ولكن خصكم تعاونوا معايا. واش غنجيو نربحكم؟ راه ما يمكنش علي، خصنا نبنيو شي خطه. واخا دير لينا انت خطه، راه خدمتك هادي، انت مولف هادشي. اسمح لي الله يخليك، اش مولف انا؟ اش مولف؟ واه عبد الرحمن، وعبد الرحمن راه حنا جايبين حولي ديال 40,000 ريال، هذاك الشيء اللي غيعجب موالين الدار. شوف خرج لينا موحى l'attaquant، حنا غادي نتفاهموا معاه. صافي صافي. باقية حاجة اخرى؟ لا لا صافي. شوف هاد الهضرة ساليناها. صافي تفاهمنا. تفاهمنا. الله يعاونك. شوف علي يكون سمينه. نوضي نوضي نوضي، دوي مع بنتك، زيني لها الدكالي باش تجوج به، راه غيمشي ليا البرلمان. تا عجب البرلمان الهضرة. وانت انا اللي عارف. نوضي. نوض نوض نوض، راه العشاء ودا، نوض نوض تصلي. وكلت عليك الله. انا غنمشي نهضر معاه. كيف جاك؟ شكون؟ شكون؟ الدكالي. صافي ما قلت حتى حاجة. ها كيحشم. واش كتثقي بيا؟ تاخدي الدكالي وتهناي، راه الدري مزيان وعنده الحانوت ديالو. langouste. langouste؟ وما كيعرف حتى يمشي. والطانوضه تيمشي بحال الكويريه القدام. وراه شيباني. وهداك الاخر شرويط. شرويط؟ واش هادي سميه بعدا؟ والبنت اللي كتفكر تسمع هاد السمية تهرب. المهم كلشي باغي يخطبني، حرت. كلشي باغي يخطبك. السعديه راه ما عندك علاش تحيري، خودي الدكالي وتهناي. الاخرين راه كلهم سكيريه، راه شي نهار غادي يخليو دار بوك اولا ينساوك ويباتوا في الزنقة. حي ما خصنيش بهم، والله ما نتزوج بهم، ما بغيتش. ها شفتي؟ شوفي نهار السبت انت والدكالي الخطبة والكتاب، وهانتي طرقتي المسمار. والاخرين ما بقى عندهم ما يقولوا. هذا الدكالي في راسو وهو رابط عليها. متى تقولي واخا؟ واش هو غيلقى احسن منك؟ لا والو ما دواش. خصنا نتفاهموا الاخوان، راه ما يمكنش تاخذ ثلاثة ديال الرجال، خصكم تفهموا هاد القضية هادي. والقضية رانا فاهمينها. والمراة راه تتاخذ الراجل اللي كتبغي. اشنو زعما كتبغيك انت؟ ما قلتش هادشي. وشنو قلتي؟ كتاخذ الراجل اللي كتبغي، كتبغيك انت، غتزوج بك انت، هادشي اللي قلتي ولا لا؟ ما قلتش هادشي. ايه وشنو قلتي؟ ايه وشنو قلتي؟ وراه هي تختار. ها دابا متفقين، هي تختار. ما عمرها تختار شي راجل بحالك، ديما موضر في البحر. وانت كتحسب راسك صحفي بصح؟ 20 عام هذيك كتبتي جوج حروف في ال journal ما كيقرا حد، من ذاك النهار وانت مصد علينا راسنا. والراجل هو اللي يكون معول على راسو. بحالك انت زعما؟ ايه بحالي انا، وانا ما معولش انا على الوالد يخدمني ولا يوكلني ولا يشربني. على من كتهضر؟ على شي وحدين. وانت بعدا جابك للزواج، ياك الدار نهار وما طال وانت كتمص في دم عباد الله، هذه خدمة هذه. حجام الاخر. ايه حجام ويني بمحل. وشوف انت اللي النهار المخير كتصور فيه كيلو ديال السردين، اش تاكليه ولا تبيعيه. دابا يقول لي اش عندها ما دير بك انت. بلاتي بلاتي، واش شفتوها بعدا كي دايرة؟ شفتوها كي دايرة؟ انا بعدا كتبان لي ما فيها حتى حاجة مكاده. ايه عندك الحق، والله ما زوينة. علاش باغي تتزوج بها؟ ما قلتش باغي نتزوج بها. واش قلتي؟ وقلت في المثال الا كانت غادا تتزوج وغادا تاخذ شي راجل برزقو بحالي، ولكن انا راه الواحد خصو يرد البال، الواحد خصو يشوف القنوفه، يشوف النيف. شفتوا النيف؟ النيف بحال المنقر ديال البلاج. لا انا ما متفقش، نيفها ماشي بحال المنقر بلاج. وانت اش كتعرف في الزين؟ تقدر تكون عاوتاني ما تعرفش طيب، ما تعرفش تعجن. وهادي بحال علمك عليها الله. وإلا كنتي كتبغي دوك الشهيوات مشيتي خلا. شوفوا كل واحد يضرب على راسه. انا ما غاديش نبقى نتسناها تعزل ولا تختار، انا غادي نمشي نهضر مع الحاج ولا ما كاين ماتش. حتى انا غادي نمشي نهضر مع الحاج ولا ما كاين ماتش. الطرح تزير. شمن طرح هذا؟ انت ما خايفش يفوزوا بك بها؟ لا. ومالك مقلق؟ ما عجبانيش، ما شتيش قنوفتها ونيفها كي دايرين. مال قنوفتها ونيفها؟ راه هذاك الشيء قلتو انا قدام الاخرين باش ينيسوا يعطوك باتساع. لا راني نيفها داير بحال منقر باللارج. وما تنرفينيش، ما تنرفينيش اصاحبي، راني قلت هذاك الشيء بالعاني قدام الاخرين. وانت اش بغيتي بنيفها ولا قنوفتها؟ وعلقهم في كادر. نهار السبت ان شاء الله غادي تتزوج. السبت؟ لا ما نصيبش السبت، راه تابعني الماتش. ومن قبل الماتش مع 12 يجيو العدول وتكاتبوا، ومن بعد سير زعرط مع راسك كيف ما بغيتي. انا راه كلشي قديتو لك. واضحك اضحك اصاحبي واضحك، راه والله ما تلقى بحال هاد الوجيبه واخا طير وتنزل. عندك تنساني، عندك تنساني ملي تولي نسيب الحاج. لا oui لا اضرب. اش الله يجعل كل شيء مبارك ومسعود. الله يبارك فيك. لبسوا لا هز راسك هز راسك هز راسك. عيساوي لا ماشي بيت اصاحبي، راك كفره باش تشدي من توني. لا ماشي لعبه ديال الله نقول. الاربعة كل الطعام تما عطينا هاد الدجاج. شوية شوية شوية. طيحه في الطعام طيحه وحده. الله يكثر خيرك الحاج. شوية شوية. عفاريت السي صح كياكلوا كياكلوا مع الجريومه. عرفتي الحاج ماتش مربوح. وين ماتش فيهم؟ راجل لا ماتشات هما، كاين الماتش ديالك انت، الماتش ديال الانتخابات. غنربحوهم بجوج ان شاء الله، انما خصني نمشي نتقص على العدو باش نعرف الخطة. يا سير الله يعاون. قول لي الحاج ما خاصكش شي واحد يعاونك؟ واش غادي تعاون؟ كاع الانتخابات العمل، انا راه راجل مثقف والعائلة ديالكم خاصها شي راجل مثقف اللي يرفع من المعنويات ديال العائلة المحترمة ديالكم. انما عندي لك واحد الطلب. طلب؟ Langouste وحتى من بعد راه كتشوفنا غارقين في المشاكل، الحاج راه غارق في المشاكل. هذا مالو؟ اذا علاش كيقلب؟ ما فهمتي والو الحاج. وما فهمت حتى حاجة، ما فهمت. الحاج راه كلهم باغيين يتناسبوا معاك، عارفينك ناجح في الانتخابات، باغيين يدبروا على راسهم، كيقولوا راه هذه هي الوجيبه. وبيني وبينك عليني تخصني هذيك الدريه نتزوجها، بدات كتخرج الطريق. وغادي تزوجها للدكالي. ولاش الدكالي؟ والحاج راه تفهمنا، الا ما عندنا دكالي ما عندنا فرقه، لا برلمان لا جماعة. ها الاخر جاي حتى هو. الخير ابو الحاج. خير. شكون انت؟ الشرويط خدام عندك ابو الحاج. في الفيرما؟ لا في الباركو. وين باركو فيهم؟ راهم ربعه. سميه. وراه كاملين اسمهم سميه. سميه ربعه الحاج. واش بغيتي دروك؟ دابا ابو الحاج عندي واحد الفكرة، الا بغيتي نربحوا الماتش ونديروه في جيبنا. اشنا هي هاد الفكرة؟ البوهالي داك اللاعب اللي عندهم زوين صحيبي، نقدر نشوف معاه. كي غدير ليه؟ غادي نمشي نهضر معاه ونقول ليه غندخل ال carré 18 طيحني، ديك الساعة l'arbitre بزز منه غيسافر بيلانتي. يا ولا ما خشيتيهاش في الشبكة نصدقوا خاسرين الفلوس على والو. لا لا الحاج ماشي هو اللي غيشوتو. علاش؟ شكون اللي غيشوت بيلانتي؟ الدكالي. والله الا شاتا شي حد من غيري انا. ولا فلتيه؟ انا نفلت بيلانتي، انا راه عمري في حياتي فلت شي بيلانتي. كان كنهضر على هاد البيلانتي، لا فلتيه هاد البيلانتي. ما عقلتيش على سقراطيس فيها بلاتيني براسو وتزقل بيلانتي. وعلاش ما نديروش واحد القضية اخرى؟ نشريو هنا هذاك اللي حاضي القفز. شكون؟ قول قول، لا عندكش ما تقول. يلا. لا القول ما كنعرفوش، ولكن حتى هو نقدر زعما نشوف معاه حتى هو. ولا تفاهمت يا سيدي مع القول، لاش غنشوت هاد البيلانتي؟ الله يرضي عليك، عم سعد خسران الفلوس. هذاك صاحبك اللي قلتي له قول شحال كيطلب؟ غنشري ليه 5 لتر الزيت الحاج. 5 بزاف هو. شوف بالحاج بغيت نطلبك واحد الطليبه. طليبه؟ نطلبك. تشرويت ماشي دابا، ماشي دابا حتى من بعد. سير راه الحاج غرق في المشاكل. سير سير صافي تم. الله يخلف بالحاج. شافي سير. هادو مالهم؟ يلا. انت غتشد شرويط. اش غنشد فيه؟ انت راه كيطيح وحده. المهم الخطة ديالنا هي هذه 4 4 2، كلشي غادي يلعب على البوهالي. شوفار ها اش كدير؟ ها اش كدير؟ اش كدير؟ اش كدير؟ اش كدير؟ شتي يا سي الخطة عندك فين خرجتنا؟ اش داك تتقوسس عليهم كاع؟ والله كون ما كان لقيت كيعرفني تبقيتي هنا. خسيت. يلا حيد سير سير بغد سير عيقني سير هي. وي ديني هذا ديني ديني ولا نخليه خليه هكا. حيدي حيدي ديك العبضامه والعبضامه وجهه صحيح وجهه صحيح. اش كدير اصاحبي؟ واش بغيت تفضحني؟ ها رزقك ما شتيني ما شتك. ردوني وردوني ولي لي لي في من غير حدثني. واحد البلاد اصاحبي. دير جنانه عسل. ما لقيتي فين تعلق الشمال، كلشي قضيتي بقات لك الكره. انا ما كنفهمش الكره. عندك الحق أس. واني كنحترم راسي، ماشي بحالك مشوه. انا راه ما كندي شاعر كتاف البحرية. وانا ما كنبني السوق ونسى القنطرة ولا نحفر حفره والغد نسدها باش نلقى فين نبخمخ. كتهمني قولها بالعربية. قول بالعربية كتهمني. كنتهمك هي. سمعتوها عبادي تهمني بشفره. لا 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 اسمح لي الحاج ما تهمكش. وانت مالك اخويا؟ اش حرج شطيتك؟ انا شاهد، الحاج قال لك بنيتي السوق ونسيتي القنطرة. ايه المرة الجاية ما كاين لا سوق لا قنطرة، واللي وصل لودني هذا ما غنحكوا لا لودنينا لا لمناخرنا. ومرة الجاية ما كاين لا مرة الجاية لا جوج. بلاصتي والله لا شديتيها على اليمين لا شحال رؤساء الجماعات يا بلاصتي لا شديتيها الباطي. ما كاينش باطي قدك او جا السلوقك. انا شفرنا انا والله ما مشيت. انا حي حي حي. درت مع حولي بقروني. حولي بقروني حنا باغيين نخطبوا عندو بارك عليا. الله يهديك الحاج الله يهديك. الحاج مليح. مليح الحاج مليح. الفول والجبن وضرب. بسم الله عمي وعيد مع صافي يلا حيد 40. لا لا الحاج لا صافي قتل الغرض. لا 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 صافي لا صاحبي دارتينا لا يلا صافي الحاج الحسين عليك صافي زيد الحاج الحمد. لا ما موجودش والله ما موجود. اعطيني على الاقل واحد الشهر. شهر؟ والناس اللي وجدوا كل شيء شنو غنقول لهم؟ انا الشهر يلا يقدني باش ندخل دماغي قصة هاد الزواج. غدا ما يمكنش. الدكوالي انت راك صاحبي شحال هادي وانت صاحبي، ودابا ملي بغيت نعاونك. لا ما تعاونيش ملي وجدت لك كل شيء تنادم معايا الحال. اس راه الناس ماشي مونيكا تلعب بهم كيف ما بغيتي. هذا راه الحاج، واش كتسمع شنو هي الحاج؟ راه الحاج واش غادي تفلاو به كراك؟ اجي علي علاش ما تتزوجش بها انت اللي داير هاد القيامة هادي كلها؟ انا ما نقدرش، انا راني مراضع معاها. وانت اللي صاحبي لا تزوج بها. وقلتها لك؟ قلتيها ليا. وسيدي اسمح لي تنادم معايا الحال. صافي صافي غير ما تقلقش، غير ما تقلقش. صافي ها؟ ما غاديش تحشمني غدا، ها؟ ما غاديش تحشمني. سير. البنية راه مزيانه وكتبغيك وكتعرف تلعب الكره، غادي تبدا انت وياها تلعبوا الكره. دكالي كون ناضي غدا. ولي لا كحلة هادي لا صهطو السي خلينا نصهطو. راه باقي حتى الغدا يا صاحبي. ما ولينا كانت قالوا لي الله. هاشينا الاخوان مستعدين؟ مستعدين. ما خاصكم حتى حاجة والو؟ كلشي مزيان الحاج الله يخلف. والحاج غاديك التقليه شوية غيلفتنا على القلب، ما كنتيش تكتر. وها الحاج ويفرح بكم وصافي. حتى حنا غادي نحمروا ليه وجهه. يا شوف خاصكم تربحوا لي هذوك الشمال. والحاج غادي نربحوهم ونفوتوا الرباح ليه ان شاء الله. بلا غش بلا تحرميه. شوف الحاج راه ما كاينش اللي يخدم معاك لا باريه. في الحقيقة الاخوان راه سمعنا شي حاجة. شوف راه الدراري انا كنعرفهم واحد واحد، حتى واحد فيهم ما شاد شي حاجة. الدراري شادين شي فلوس؟ لا لا شاد الهضرة الحاج بالعمى. حتى انا راه سمعت شي تنقنيقه. والحاج راه غير الكذوب، راه بالعاني باش يديموراليزيو الدراري على قبل الماتش. وكاينه حاجة تحلفوا وحق هذا الوالي، وحق هذا الوالي، وبركة هذا الوالي، وبركة هذا الوالي، ما نبيع الماتش، ما نبيع الماتش، ما ندير اليد مع العدو، ما ندير اليد مع العدو. إلا خنت الأمانة، إلا خنت الأمانة، الله يجعل هذا الوالي يخرج فيا، الله يجعل هذا الوالي يخرج فيا، ويرزيني في صحتي وصحة ولادي، ويرزيني في صحتي وصحة ولادي. آمين آمين. يا بوك شتو ما جاش زيد عاد. مرحبا بك. تبارك الله عليكم، الله يعطيكم الصحة. مرحبا بكم العيالات. بسم الله، تفضلي بنتي. مرحبا بلاله منانة. الله يكمل بخير. بارك الله فيك. مرحبا لاله. مرحبا بخيرك. بسم الله. الله يجعل كل شيء مبارك مسعود، الله يكمل بخير. الله يبارك فيك، عقبه عندك ان شاء الله. انا بعد راني كاع ما عرفت علاش جيت. تبركي وسكتي. تقولي لي اش واقع؟ انت ما فخبركش. وبالعمى السعودية مال اخويتي تخطبت. دخلنا عليك بالله. والله العظيم. هذيك الحمقى اللي تضل النهار كامل وهي تجري. هذيك الحمقى وعرفتي مع من اختي؟ الحجام. هذاك الوليد الزوين. هذاك الوليد الزوين. وما عرفت اخوتي علاش جاتها. ايوا كلها وكي جاتو كيتشي بعطين. باص لا باص باص. انتم اللي تقولون. عبد السلام حيدك قول. واجي شفت الدكالي ما جاش. راه غادي يجي مع الحاج. على ما فخباركش؟ لا. وراه عندو الخطبة اليوم مع عبد الحاج. ها؟ وهادشي كاع ما في راسنا. ولا شبيتها تكون في راسك؟ على مالك انت اللي غادي تتزوج بها؟ ماشي معقول. ولعب معنا في الفرقة يدرق عنا الخطبة ديالو. التفليه هادي. واش تروي؟ راه هي اللي بغات. لا كاين شي حاجة ماشي هي هذيك، خاص المسائل توضح. واحسن نيت هناتنا. حتى مشات وحده تجي 10 كاع. اطلقنا المعلم راه تابعنا الماتش. بسم الله. كول. زيري عليا هادشي، زيري. سعدية فرحانة؟ وشنو راه جواجات؟ يلا وسربيونا راه العدول بدا كيتقلقوا. رحنا موجودين، دي سربي يلا وحتى حنا رحنا موجودين وطلقونا سربيو. حيد عليا هادشي، حيد. علي يضحك فين ودك؟ لاني كان حداك. كان حدايا زيد وليدي فين؟ دار الكافر لا حاج تبعني يا الحاج. انا تابعك سيدي نشوفها الصيور فين غادي يخرج. اول حاجة غادي ندير ملي نولي الرئيس تاع الجماعة غادي نصيفط ليه هذيك اللجنة ديال الهديم يهدموا ليه هذاك الحانوت اللي متصل. لا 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 الحاج، وهذه ماشي ديالك، وهو راه فكر في المصلحة عاود. ديالاش المصلحة علي؟ قول لي ديالاش. عنده الماتش هو الاول، وراك عارفه الحاج الا ربحنا عايش غادي نضروا هذاك الشماته ديال بوعلام في خاطر. عيني ما كنتوش تسبقوا هذا الروين هذا، تصبروا عا شوية زربانين. راي العيالات خزيت. اسمعوا الدراري، الخطة ديالنا 11 هي 22، ولبسوهم techniquement pratiquement psychiquement. يلا ليش نتوما لابس هذا؟ خاصو يتربى. الدراري جاو مع الصباح وهي لطفات عليه الشمعة. قول لهم فين كنت؟ صاحبنا الدكالي اليوم تزوج سعديه بنت الحاج، وهذا الشيء علاش تعطلنا كاملين. ايوا قولها، خفتينا نخطفوها ليك. ايوا شنو لا نقص؟ ما يلبسش شراوط ويتهوذر. خاصو يتربى. أيها اللاعبون الأشاوس، أين المفر؟ التيران أمامكم والعدو بوعلام وراءكم، وليس لكم والله إلا اللعب وتحقيق النصر. واعلموا أنكم في ملعب سيدي الخدير، وقد استقبلكم عدوكم بجمهوره وشعارته الخاوية، وأنتم لا أسلحة لكم إلا أركابكم، ولا وزر إلا ما تسجلونه على عدوكم من إصابات كثيرة بإذن الله، والله لا يضيع أجر من أحسن عملا. آمين. يلا دراري، يلا يلا يلا. فراس جمل، فراس جمال الحاج. الله اكبر. والله سيدي هذا اللي قال لك درك. انا خصك تخرجني، انا خصك تخرجني، انا خصك تخرجني. غربي اساوي بوهاني هذه كرة. حاج الله يجعل كلشي مبارك مسعود. وانت دير ودوز لعبدي. والله كان ماتش مبيوع. الاربيط واكل والله الا واكل. تكالموا الدراري تكالموا. ايها اللاعبون العشاوي. فين انت من برول تاع الهدرة؟ الشاويش تي قلت لك جيب الظلمين. تا الظلمين اكبر وتاع يخلعهم ولا نقول تاع يخلعهم. نوض باش طيطك ونوض عطي لهذا شطيطو ينوض. ما غاديش يلعب. انا اللي كنقرر شكون غيلعب وشكون ما غيلعبش. فرقتي هادي وانا اللي كنقرر شكون يدخل وشكون ما يدخلش. انا كنحتاج. انت غتمشي في حالك. ها عار الله لما تفرق ليا مع فرقتي. انت ما كتعرف حتى حاجة. عطينا سيدي حسن. اش كيخرب؟ نوض وليدي تحزم وندخل دابا على بوك الحاج. شي حكمه. نوض. السلام عليكم. تفضلوا سيدي معنا، تفضلوا معنا. نوض سيدي نوض، تفضلوا معنا. بغيتينا الحاج انا المرك، هادشي ليك، هادشي اللي بان ليا. انا هو موحى الاربيط، انا هو موحى، عطيني حمر، انا هو موحى. يلا شرويط، شرويط، طلع معاه. شرويط، سير شرويط. Voilà، bien. تاخور هنا. هاد ال terrain خلينا البوهالي يكملوا الماتش. والله ما غيكمل هاد الماتش. والبوهالي وصافي اصاحبي. وشنو درتي معايا؟ مطلقنا اصاحبي، نعطيك 2000 ريال. 10000 ريال. 4000 ريال هي اللي كاينه. هاك الله يربح. يلا زيد. صافي اسيدي الحاج، درناها بجوجنا عياو. في اسلام والخوي البلاد هذا وحدي وانا نصرفو. وراقوني وراقوني وراقوني، هايلي هايلي هايلي، سبع سلامات في السلام غادي زربان.